Moin, alle Gurten. Haut werde ich den Auto 8 übersetzen. مرحبا للجميع، اليوم بدي ترجم الأوديو رقم 8. Lista completé den Text Madovia da Ausdachköst. اقرأ وأكمل النص بكلمة من الصندوق. Ich si virun, ich si viru 5 Joer mat menger Famille op Lëtzebuerg geplënnert. Wéi mir hei ukomm sinn, hat mir nach keng Wunnen an hunn 3 Wochen an engem Apart-Hotel gewunnt. Eis Kanner waren nach klein, deemools hat si 3 a 5 Joer. Ich si geplënnert, انتقلت. Ich أنا si geplënnert انتقلت، فعل مساعد والفعل بآخر الجملة هذا فعل ماضي. انتقلت. Viru 5 Joer قبل 5 سنوات، mat menger Famille مع عائلتي إلى لوكسمبورغ. Wéi اجت بآخر، اجت بأول الجملة، فالفعل بيجي بآخرتها. وهون عنا جملة رئيسية أو جملة افتتاحية وجملة يعني الجملة بتنقسم لجملتين. الجملة الأولى بلش فيها ب wéi. Wéi لما بنستخدمها بنحط الفعل بآخرتها. Wéi mir hei ukomm sinn. أصل الجملة mir sinn ukomm. Mir sinn ukomm، إنه وصلنا. Wéi mir hei ukomm sinn, sinn hat, wéi, sinn hat. لما الجملة بتبلش ب wéi وبتكون الجملة عبارة عن جملتين، الجملة الأولى عندما وصلنا، خلينا نقول جملة مبتدأ وهي جملة الخبر. لما وصلنا ما كان عنا شقة. Wéi mir hei ukomm sinn, hat mir nach keng Wunnen. لما وصلنا ما كان عنا شقة. عندما اجت هاي ال wéi اجت بأول الجملة، نهاية أول جملة بنحط الفعل sinn، بنبلش بفعل تاني. Hat mir nach keng Wunnen، ما كان عندنا شقة. Hat mir، mir hat keng Wunnen، keng هي أداة النفي تجي قبل الاسم. An hunn 3 Wochen an engem Apart-Hotel gewunnt. An و hunn gewohnt، hunn gewohnt عشنا 3 أسابيع بشقة فندقية. Eis Kanner أولادنا صغارنا waren nach klein، كانوا صغار. Deemools في ذلك الوقت. Hat sie يعني يملكون أو يبلغون 3 a 5، 3 و5 سنوات. النص يعني النص سهل ما صعب. Glück war Summer a mir konnte well erausgoen. Den Hotel war direkt bei engem klenge Park mat enger flotter Spillplaz. Moies hu mir Kaffi gedronk a da si mir op de Spillplaz gaangen. Glück لحسن الحظ. Glück كان أحد الحظ في الصيف فكان في وسط السنة. لا، Glück لحسن الحظ. War Sommer كان صيفا. Mir konnt ونحن تمكنا، يعني mir konnt، konnt، mir konnt، mir können، لا، الفعل هو können. يستطيع، أما können يعرف. Können بالفتحة، الفتحة هي حرف ال E. Können، لا عفوا عفوا، ال E فوق نقطتين. Können، ich können، ich können استطيع، اما ich kennen اعرف. Mir konnte viel rausgehen، استطعنا او تمكنا من الخروج كثيرا. Den Hotel war direkt bei einem kleinen Park. الاوتيل كان مباشرة بجانب او بجوار حديقة صغيرة. Mit einer flotte Spielplatz، flotter Spielplatz، مع einer flotter، einer أداة تنكير مؤنث، flotter صفة لل Spielplatz، حطينا لها ER لأنه ال einer إلها ER، واثنيناتهم بدل على المكان. Mit، استخدمنا mit اسم مفعول ولا مجرور، المهم انه مكاني مانو حركة. Morgens hu mir Kaffee gedrunken. صباحا كنا عم نفطر، مو تناولنا القهوة، لأنه Kaffee gedrunken يعني معناتها نفطر. وثم oder sie mir an den، هي لازم تكون an den، بس oder تتبع قاعدة United so. Oder sie mir op Spielplatz gegangen. Sie, mir sie gegangen, mir sind op den Spielplatz gegangen. ذهبنا إلى الملعب. كمان سهل وما صعب. طيب. Am Anfang في البداية haben die Kinder immer allein gespielt. Haben die Kinder am Anfang، هاي بداية الجملة، افتتاحية الجملة في البداية. العنصر الثاني من الجملة هو الفعل، والفعل هون عبارة عن passé composé، فحطينا ال haben المساعد و gespielt بآخر الجملة. Die Kinder immer allein، كانوا الأطفال على طول لحالهم لوحدهم. Mais dann، لكن بعد ذلك، dann و dann. Dann هي وثم، بس لكن تصريفها بالماضي. لما بتيجي dann معناتها ثم، تصريفها بالحاضر. لكن دائما هاي كمان لكن بداية الجملة الثانية. Hu sie، hu هو الفعل، و sie، و sie هو الفاعل. Hu sie، sie راجع للأطفال. Hu sie sehr e puer klein Spiel Kommode. تعال نشوف كيف لفظها لهاي. Spielkamerad، Spielkamerad. Spiel. Spieler. Komerod. Komerod. Komeroden. ال D باخر الكلمة بتنلفظ T. Komerod يلعبون مع أصدقاء. Spielkamerad، Spielkamerad. Mais dann hu sie sehr، ولكن بعد ذلك بسرعة. E puer klein. Hu sie sehr e puer klein Spielkamerad fand. Hu sie fand وجدوا، يعني لازم يقولوا sie haben fand، he sind fand، عفوا عفوا، sie haben fand لقد وجدوا. Sehr e puer klein، klein صغار، Spielkamerad رفاق لعب. Sehr e puer بسرعة بعد ذلك، يعني بعد ذلك بمدة قصيرة، بسرعة يعني بعد فترة قصيرة، وفترة قصيرة سريعة لقوا أطفال لعب، رفاق لعب. Min Kanner הו just Italienisch geschwat. أطفالي فقط يتكلمون الإيطالية. Mee für Sie un Ihre neue Freund war dat kein Problem. Kein Problem. لكن für Sie un Ihre neue. لكن بالنسبة لإلهم Sie، بالنسبة ل Ihre لأصدقائهم، Ihre neue لأصدقائهم الجدد، un Ihre neue Freund war keine dat kein Problem، لم تكن مشكلة. هني بس بيتحدثوا الإيطالية، ولكن بالنسبة لإلهم ولأصدقائهم ما كانت مشكلة. Mais für Sie un Ihre neue Freund war dat kein Problem. طيب وين النص هون هلا؟ In das. تعال نشوف كيف لفظها لهاي. Enges. Enges. Dag. Deeg. Enges. Eines Dags. ذات يوم. إذا nach Wochen، بعد أسابيع. Nach بعد، Wochen أسابيع. إذا بعض الكلمات تلفظ باللغة اللوكسمبورغية تيجي للتأكيد بس ما لها ترجمة. هذا الشيء سمعته عم تقوله الآن. تيجي للتأكيد وما لها ترجمة حرفية. يعني هون بعد أسابيع إذا، هون شو ترجمتها إذا؟ تمام، تيجي للتأكيد. كمان في كمان كلمة mol، في كلمة sou، في كلمة nach. يعني أوقات بتلاقوا كلمات، في كلمات زيادة بتيجي على الترجمة ما بتلاقوا لها ترجمة موجودة لا بالقاموس. ما بعرف عاد الأساتذة ممكن يلاقوا لها ترجمة، أنا ما بعرف بصراحة يعني. بس اللي سمعته من أنا عم تقول إنه بيجوا للتأكيد. War eine Frau mit einem kleinen Jungen von ungefähr 4 Jahren op der Spielplatz. كانت امرأة مع طفل يبلغ من العمر 4 سنوات في الملعب. War eine Frau، كانت امرأة، mit einem kleinen Jungen، مع طفل صغير، von ungefähr، von ungefähr، ungefähr 4 Jahren op der Spielplatz. كانت امرأة مع طفل، كله نكرة. War eine Frau، كانت امرأة. War eine Frau. War كانت، بدل على مكان. كانت بالماضي. وين كانت؟ Mit einem kleinen Jungen، مع طفل صغير. Mit einem kleinen Jungen، مع طفل صغير من 4 سنوات. Von ungefähr 4 Jahren op de Spielplatz، في الملعب. Ich hatte sie wiederum noch nie do gesehen. رأيتهم قبل noch nie. يعني بيحطوا الإجابة وبعدين بينفوا. Ich hatte sie wiederum noch nie. إنه شفتهم من قبل؟ لا. إيش؟ أنا. Hat. الماضي من hunn. تعال نشوف الماضي من hunn. يمكن hat. Hunn. في فعلين، في عنا تملك وتملك بالماضي. Hunn، hat، gehat. ال gehat هو لما بدنا نعمله لمفعول بس. مزبوط. Past simple. Hat. Ich hat. مثل باللغة الإنجليزية had، الماضي من have و has had. Ich hatte sie wiederum. Ich hatte sie wiederum nach nie du gesehen. Hat gesehen لم أرها. Hat gesehen أراها. أنا أراها. أراها ال sie هي الها لإلها يعني هي. أنا أراها هي لم من قبل، لم أراها من قبل. Ich hatte sie wiederum noch nie. Wiederum من قبل، noch nie من wiederum من قبل، noch nie تأكيد نفي. noch هي هون تأكيد للنفي، noch هون ما لها ترجمة يعني، بس هي تأكيد للنفي. noch nie يعني ما لقيتها، ما شفتها أبدا إطلاقا. هناك du، du gesehen. كيف النفي عندهم؟ أول شغلة بدي أقول أنا شفتها بالماضي. Ich hatte sie gesehen. هيك أنا عم أقول إني أنا شفتها بالماضي. ليش ما قلنا مثلا Ich hon gesagt؟ بتصير passé composé. Ich hon gesagt. لقد رأيتها. بس لما نقول ich hat gesehen، gesehen هو بالحاضر، ال hat هو ماضي فعل have و had، have و has بالانجليزي. هون صرنا اتوقع بالماضي التام، الماضي البعيد. في له اسم هذا الماضي، تعال شوفوا هون حاطينه past simple، الماضي البسيط. ما قلنا hat gehat او hat مش gehat، قلنا hat past simple الماضي البسيط. وين الفرنسية؟ وين ال passé composé؟ ال passé composé hon gehat، present perfect الحاضر التام، hon gehat، hon gehat لقد رأيتها، يعني ما صارت منذ زمن بعيد، من شوي. بس نقول ich hat gesehen، شفتها بالماضي. وين صرنا هون؟ Ich hat gesehen، ich hat sie gesehen. شوف، أنا رأيتها، رأيت هي. هلا بدنا ننفيها. Ich hat sie nie gesehen، ما شفتها. هلا بدي أقول إني ما شفتها من قبل. Ich hat sie wiederum nie gesehen. نفي عم يجي قبل الفعل. هلا بدنا نأكد على النفي. Ich hat sie wiederum noch nie du gesehen، لم أرها هناك. Herion hat allein am Sand gespielt. Herion ابنها. هو gespielt كان يلعب. Allein am Sand وحيدا أو بمفرده على الرمال. Hin hat sich nicht für die anderen Kinder interessiert، ما كان مهتم بالأطفال الآخرين. Hin hat interessiert، passé composé إنه ما كان مهتم، لم يكن مهتم. Hin hat sich interessiert، لم يكن مهتم. Nicht für، يعني هاي تركيب الجملة باللغة اللوكسمبورغية. فاعل، فعل مساعد مع تصريف للماضي للفعل interessieren. Sich هذا فعل انعكاسي، sich interessieren. Interessieren لحالها بيكون معناها اسم، interessieren، interessiert، هو بيكون اسم بمعنى اهتمام، لما بنضيف له sich أو mich أو dich بصير فعل. فبدنا نقول hien huet sich net fir déi aner Kanner interesséiert، ما كان مهتم بالأطفال الآخرين. Ich hat sie virdrun noch nie do gesehen، لم أرها هناك من قبل. طيب op eemol huet hien ugefaangen. Ganz hart zu sennen. Ein Italienisch, Italienisch, Italienisch. تعال نشوف كيف تلفظ. Italienisch. Italienisch. كان Lied. Lied ولا Lied؟ اتوقع Lied. وين الكبي؟ Lied وليس Lied. Lied Lied Lied، مع انه اجى حرف صوتي وبعده حرفين ساكنين فبتنقرا Lied. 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 Lidder. Lied. Lied. Lidder. Lidder. ما بتنقرا مشددة Lied، بتنقرا Lied. Lidder، انه اجى حرف ال I وبعده حرفين ساكنين. Lied. Lidder. Lied. Lidder. Lied. Lidder. Meng Kanner hu fir d'éischt komesch gekuckt an dunn, dunn الماضي من dann، hu si haart matgesongen. Haart عالي أو قاسي، بصوت عالي. Matgesongen غنوا معهم. Sie hunn dat Lidd natierlech kannt. Natürlich بالطبع. Kannt عرفوا. Esou si sinn mam an ech an de Gespräch komm. بلشنا بالحديث. Wat witzeg war, مضحك witzeg. Sie war net aus Italien، ما كانت من إيطاليا، mee aus Brasilien. كأنه مخربط بحرف هون. Aus مزبوط، ما هو أو أوا، هون لازم يكون S. De Klengen hat dat Lidd a senger Interan انت في غلط هون، هاي حرف ال N. Internationale Crèche geléiert. Internationale Crèche geléiert. International. International، internationale Crèche geléiert. وين صار النص؟ Op eemol فجأة huet hien ugefaangen. بدأ بالغناء، بدأ. Hien huet ugefaangen. أصله hien huet ugefaangen. كمان passé composé. Ganz hart بصوت عالي جدا. Zu sangen. Op eemol فجأة. Hien huet ugefaangen لقد بدأ. Ganz hart بصوت بارتفاع. Zu sangen الغناء. Een Italieensch Kannerlied. أغنية إيطالية للأطفال. Meng Kanner hu fir d'éischt komesch gekuckt. بالأول أطفالي نظروا hu gekuckt. Fir d'éischt بالبداية komesch an dunn وثم hu si hu si sie hunn أصلا sie hunn يعني هني hu si sie hunn hart matgesungen. كمان غنوا بصوت عالي. Sie hunn هم hunn kannt عرفوا لقد عرفوا. Sie hunn kannt لقد sie hunn kannt لقد عرفوا. Dat Lidd natürlich بالطبع عرفوا هاي الغناي. Esou esou Sie sind mam an ich ولذلك، يعني كمان هون بالتأكيد ما كمان إذا وهكذا وبالطبع وبالتالي، يعني هون معناتها تأكيد، يعني إنه كلمة ترجمتها الحرفية صعبة بس بتجي لتأكيد، للتأكيد. Sie sind mam، sind mam sie. Sind mam هي الفاعل، sind mam هي الفاعل، الفعل sie مثل hat، مثل sie sind إنه هي. Hat as sie sind. Sind mam sie أو sie sind mam an ich أمًا وأنا an de Gespräch، Gespräch محادثة، kommen sie kommen دخلنا بمحادثة. Et wat witzig war، والمضحك كان أو ما كان مضحك، et wat والذي كان مضحك، وما كان مضحك، sie war nicht aus Italien، ما كانوا من إيطاليا، mais aus Brasilien، كانوا من البرازيل. Die Kleinen hat dat Lied a seiner internationaler Crèche gelehrt. هؤلاء الصغار، die، dat، they، die، أسماء إشارة. Die Kleinen هؤلاء الصغار، hat هي الماضي من التملك أو ال past perfect، الماضي التام. Hat هي مثل الماضي من have و has، هي اللي هي had. Dat Lied a seiner internationaler Crèche gelehrt. Hat gelehrt. Hat gelehrt. ليش ما قالوا هون gelehrt؟ لقد تعلموها. لأنه لما نتعلموها هدول الصغار ما تعلموها بالزمن اللي عم نحكي فيه هاي المحادثة، هاي المحادثة كلياتها تعلموها قبل ذلك الوقت. تمام؟ باللغة اللي بيعرف الإنجليزي في ماضي قريب وماضي بعيد. والله ما بتذكر بالضبط أنا شو كان أسمائهم، يعني مثل past simple و past perfect، الماضي البسيط والماضي التام. اللي بتذكروا إنه في شيء حصل قبل بشوي أو أثناء كل المحادثة، إنه بتقول مثلا لقد كانوا. تمام؟ بس هلا بهاي المحادثة بدي أتأكد لكم منها، هاي شو بسموها هاي؟ تواني طلعت معنا كمان. وين هاي؟ بزمن المحادثة، بزمن المحادثة لما اجينا قلنا hat gelehrt، انه تعلموا هاي الاغنيه، ما تعلموها هاي الاغنيه بزمن المحادثه. هو عم اللي عم يحكي المحادثه، تمام، عم يستخدم ال passé composé، عم يستخدم الماضي القريب. بس لما بدك تقول انه تعلموا هذا الشيء من زمان، تمام، يعني ما بوقت المحادثه اللي عم يحكيها الشخص اللي عم يقول لنا هاي اللي عم يحكي لنا هذا النص، لما نقول هذا الشيء من زمان نستخدم الماضي البعيد. الماضي البعيد شو كنا نسميه باللغه؟ يعني دقيقه نشوف. هون وين هاي؟ Past simple الماضي البسيط، hat. ال present perfect الحاضر التام، هذا قصدي يعني. Hun gehat. ليش ما قالوا hun gelehrt؟ ليش قالوا hat gelehrt؟ انه عم يجي ببساطة عم يحكي، هو عم يحكي عن اطفال شو كانوا عم يعملوا، بس الاغنية هن تعلموها من زمان. So gut erledigt. Hunde können all Martinique gespielt. Sind auch hat Nachtrennen. ليش ماني مترجمها لحالي؟ Sou gutt a Laascht. في نهاية اليوم لعب الأطفال معا وتكوين صداقات. Matenee مع بعض، معا، gespillt لعبوا. A sinn och huet nach Frënn. ولديهم. A sinn och huet nach Frënn. ولديهم صداقات. Zu gudder Lescht، zu gudder Lescht في نهاية اليوم، كأنه هذا ليكوا zu gudder Lescht هي. Zu gudder Lescht. Zu gudder Lescht. هاي هي zu gudder Lescht. Eventuell. شو ترجمتها لحالي؟ Zu gudder Lescht. في النهاية، أخيرا، في آخر مرة. Zu gudder Lescht hunn de Kanner hunn gespillt لعبوا مع بعض. Hunn gespillt. A sinn och huet nach Frënn. A sinn huet, huet sinn. A sinn och huet nach Frënn. المعنى في قلب الشاعر. كيف بدي أترجمها هاي أنا؟ ويكونون أيضا لديهم أصدقاء. Nach هون للتأكيد. هون فعل الكون sinn هو التملك. ويكونون أيضا أطفال، أيضا لديهم أصدقاء وتكوين صداقات. خلينا نرجع لجوجل أسهل. Dat ass alles fir haut. Merci fir Nolauschteren. Ech wënschen fir alles gutt Klick. Besser Klick. An ech wënschen fir alles Backend Exam. Nationalitéit Exam. Et deet mir leed, ech sinn net studéieren virun maachen dat Video, well ech keng Zäit hunn. شكرا للجميع، شكرا للاستماع. بتمنى للجميع، بتمنى النجاح للجميع. بعتذر انه انا ما عم بدرس قبل ما اعمل هذا الفيديو لانه ما عندي وقت. شو قلت كمان؟ شو ممكن يقول واحد؟ ينصح بغودن. إذا بدي أنصحكم شلون بدي أقول؟ إيش بغودن دش؟ Studéieren vum Buch. بنصحكم تدرسوا من الكتاب. Lauschteren fir Prof. الاستماع للأساتذة. Wiederholend üben. تكرار التمارين. Wiederholen. Lauschteren wieder. تكرار الاستماع للكلمات. Well minn schwätzen net gutt. لأن هاي فصلت الكاميرا. لأني حديثي ما كتير كويس، يعني ما بعرف احكي كتير منيح. إلى اللقاء. Bis geschwind. Adi.